لحظات رومانسية بين الفنان خالد سليم والإعلامية إنجي علي بالساحل الشمالي. اهدى يا قلبي اهدى واستنى، حلمي ده ولا بتمنى، هو ده حبيبنا اللي دوبنا، هو ده اسمه، هي دي إنجي. ضجت مواقع التواصل الاجتماعي خلال الساعات الأخيرة بمقطع فيديو تم تداوله بشكل واسع وظهرت في الفيديو الإعلامية إنجي علي مع الفنان خالد سليم، وهي لابسة لبس البحر وكانت بترقص وتغني على أغنية بلاش الملامة بطريقة أثارت غضب رواد مواقع التواصل الاجتماعي. اهدى يا قلبي اهدى واستنى، حلم ده ولا بتمنى، هو ده حبيبنا اللي ده مروبنا، هو ده اسمه، هي دي إنجي. أيوة يا حبيبي بحبك قوي، كنت فين وبعدت عني، ولا أقول لك بلاش الملام، بصي دي حبيبي على السلام. خالد سليم يا جماعة حبيب.